أبنصحك واسمع ولو ما أنت مكلوف، لا تقول يا رجال مالك ومالي، هذه نصيحة حق والعفو معروف يزيد قدرك في صدور الرجال. القول بداية فعل وافعالنا الخوف وشعره ما بين الفعل والانفعال. يا الكلمة اللي جات من صدر ملقوف الصمت خير، وخل صدرك شمالي زلة لسان بالخطا خلها الطوف للتابع الزلات. يا ابن الحلالي لا تصير بالمجلس خفيف ومشغوف، ولا يصير صوتك فوق الأصوات عالي، اصعد عن الطفسة على راس هفوف. عليكم مثلك يشرهون رجالي الصمت بعض أحيان ما يعتبر خوف، اللي صار بعض الهرج ما له مجالي. الصمت بعض أحيان ما يعتبر خوف، اللي صار بعض الهرج ما لها مجالي. اركد يا حتى يركد الرمي وتشوف، يبين لك بين الخطأ والعدالة إن كان زلت رجل والرجل معروف. ثنتين طوفها الكريمة أسبالي، والثالثة حط النقط فوق الحروف، ما عاد فيها للتغاضي مجالي، وكان ضعيف وهرجته هرجة ضعوف. إن كان ضعيف وهرجته هرجة كان ضعيف وهرجته هرجة ضعوف. سفيه خلف المجال السلالي، اللي صار مالي عندهم حق مخطوف. يلقى سفيه سد حلقة بدالي.